نحن لو فكرنا نعرس دي ذاتها يعني بجد. ده يمكن أكثر نموذج حي لأنه الشباب حالهم عامل كده، وليه نحن بناتنا بعنسوا؟ لأنه الشباب نحن ضاغطين عليهم شديد. شكرا لك كثير يا أخي، ما قصرت.